السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لا سويت ديال لا كوريكسيون ديال كونكور انسا 2017. ان شاء الله اليوم نديرو لا كوريكسيون ديال لي كيسيون من 6 حتى ل 10 ان شاء الله. كنا درنا في لا بارتي الاولى لا كوريكسيون ديال لي كيسيون الاولين من 1 حتى ل 5. دونك اللي ما شافش لا بارتي الاولى نخلي لكم ان شاء الله لين في الديسكريبسيون. دونك ان شاء الله اليوم غنبداو التصحيح ديال الكيسيون 6. مي افون دو فار لا كوريكسيون دو سيت كيسيون نخدمو نديرو واحد الغابيل على لا فونكسيون اركتونجونت بالنسبه لصحاب سيونس فيزيك و سيونس اس في تي. ما داروش هاد لابارتي ما عندهمش بروغرام. دونك ندير واحد الغابيل بالزربه قبل ما نبداو لا كوريكسيون. في كيسيون 3 ديال هاد لي بروف كان سؤال على لاكتونجونت. بالنسبه لا فونكسيون اركتونجونت دونك هي سي اون فونكسيون امبير دالة فردية معرفة من ار vers moins pi sur 2 pi sur 2. دونك ان شاء الله نعطيو اهم القواعد. دونك طونجونت هي لا فونكسيون ريسيبروك الدالة العكسية ديال l'arc tangente. دونك طونجونت ديال arc tangente de x égale à x dès quel que soit x appartient à r. دونك عطيني طونجون arc tangente ديال tangente de x égale x dès quel que soit x appartient moins pi sur 2 pi sur 2. Donc quelques limites importantes. Limite quand x tend vers plus infini ديال arc tangente de x égale pi sur 2. Limite quand x tend vers moins l'infini ديال arc tangente de x égale moins pi sur 2. هادو دي ليميت ضروريين. limite quand x tend vers 0 ديال arc tangente de x sur x égale à 1. On sait que عاوتاني arc tangente de 0 égale à 0. Arc tangente de 1 égale pi sur 4. Donc كاينين دي فالور خصنا نعرفوهم arc tangente ديالهم بحال 0 ل 1. دونك عاوتاني لو غراف ديال l'arc tangente. نديرو الغراف ديال لا فونكسيون طونجونت. نديرو بعدا هنا هدا موان بي سور 2 et pi sur 2. دونك الغراف ديال لا فونكسيون طونجونت داير بحال هذا مقارب في موان بي سور 2 في بي سور 2. هذه لا فونكسيون طونجونت. بالنسبه لا فونكسيون ارك طونجونت دابا نكتبو على y égale طونجونت دو x. بالنسبه لارك طونجونت هذا بدا المعلم ديالنا. لارك طونجونت غادا من الار حتى لبي سور 2 من الار حتى لموان بي سور 2 بي سور 2. دونك هما لي زيكستريميتي هنايا هادي موان بي سور 2 هنايا بي سور 2. دونك الغراف داير بحال هكا. دو هذا مقارب في بي سور 2. دونك هذا هو الغراف ديال ارك طونجونت. هيا من ار حتى موان بي سور 2 بي سور 2. هذا هو y égale arc tangente de x. اخر قاعده بالنسبه للارك طونجونت هي واحد القاعده ضروريه. quel que soit x quel que soit x appartient à r étoile plus. On sait que arc tangente
de x plus arc tangente de 1 sur x égale à pi sur 2. دونك هادي كتخدم بزاف في الكونكور. مثلا دونك arc tangente de 1 sur x تقدر تعوضو بي سور 2 موان arc tangente de x. دونك كتعاونك شوية. كيلكو عرفتيني القاعدة الثانية كيلكو سوا x appartient à un rétoire moins arc tangente de x plus arc tangente de 1 sur x égale moins pi sur 2. دونك هنا واحد غير بتي ريزيمي ديال الفونكسيون arc tangente. تتكملوا ان شاء الله تشوفوا دي زيكزارسيس على هاد لا فونكسيون هادي. نرجعوا لا كوريكسيون ديال كونكورنسا 2017. كيسيون 6 قالولنا calculer la limite quand x tend vers moins 1 ديال x à la puissance 3 plus x carré. Limite quand x tend vers moins 1 x3 plus x carré moins x moins 1 على x3 moins 3x moins 2. دونك اول حاجه كنديرو هي التعويض. كي عوضنا بموان 1 تجينا 0 على 0. دونك فورم انديتيرميني خاصنا نحيدو هاد الانديتيرميناسيون. دونك الحاجه اللي غنديرو هي القسمه الاقليديه. دونك انا ما غنديرش معاك القسمه الاقليديه، دونك كلشي عارفه. نعطيك واحد ميثود اخرى ان شاء الله سميتها ميثود دو هورنر، سميتو طابلو دو هورنر. طابلو ديال هورنر. شنو فيها الطابلو هذا؟ دونك هنا موان 1 جذر لي الحدوديه x3 بلس x كاري موان x موان 1. دونك هاد الحدوديه ديالنا x3 x على بويسونس 3 بلس x كاري موان x موان 1 كتقابل القسمه على x بلس 1. نديرو x موان x 0. دونك هاد الطابلو شنو تيكون فيه؟ دونك كلشي كيعرف يدير قسمه اقليديه، انا ما غنديرش قسمه اقليديه. دونك هاد الطابلو شنو كنديرو فيه؟ تكون بحال هكا. الفو كنكتبو لي كويفيسيون. عندنا x على بويسونس 3 كويفيسيون نديرو هو 1 x كاري هي 1. دونك في ليكزامبل خاصك في كونكور خاصك تكون السرعه ضروري شويه السرعه. دونك هاد لا ميثود كنشوف انا زعما تعاونك تستغل الوقت بزاف. دونك الكويفيسيون ديال x هو موان 1 وديال x على بويسونس 0 هو موان 1. دونك هنا كنديرو لي كويفيسيون ديال x 3 x كاري x وهنا x على بويسونس 0. هنا كنحطو لا غاسين ديالنا الجذر الحل ديال ديك الحدوديه هو ناقص 1. هنا كنجيو كنهبطو هذا لتحت هي 1. هادي المرحله ما تنديرو والو، كنهبطو هذا لتحت. دونك شنو كنديرو؟ كنضربو هذا في هذا كنحطوه هنايا 1 في موان 1 هي موان 1. دونك كنحطوه هنايا. هنا كنديرو لا صوم 1 موان 1 موان 1 هي 0. شنو كنديرو؟ موان 1 في 0 كنحطوه هنايا هي 0 موان 1 بلس 0 هي موان 1. كنا غنديرو موان 1 في موان 1 هي 1. كنديرو لا صوم موان 1 بلس 1 هي 0. دونك x على بويسونس 3 بلس x كاري موان x موان 1 ايكال x موان هاد الحل ديالنا هي موان 1 هي بلس 1 x بلس 1 فاكتور. هنايا شنو كنديرو؟ كنقصو دوغري وكنضربوه في المعامل ديالو. هنا عندنا x3 غتولي x2. دونك x2 في المعامل ديالها هو 1 x في المعامل ديالها هو 0. دونك مشاتنا ل x. دونك كتبقى لنا هي موان 1 هنا x موان 1 في x على بويسونس 0 هي موان 1. دونك هاد التعبير هذا كيساوي x بلس 1 فاكتور دو x كاري موان 1. دونك نديرو بالنسبه للمقام باش نضبطو شويه القاعده هذه لا ميثود. هنا غنحطو لي كوفيسيون ديال عندنا الكوفيسيون ديال x على بويسونس 3 هو 1. الكوفيسيون ديال x كاري هو 0. غنجيو حنا نحطو 0. ما يمكنش لنا نقزو لي دوغري، ضروري كتهبط بدوغري. داكشي ديك كرواسون على بويسونس 3 على بويسونس 2 على بويسونس 1 على بويسونس 0. الكوفيسيون ديال x هو موان 3 والكوفيسيون ديال x على بويسونس 0 هو موان 2.
دونك هنا كنحطو عاوتاني لا غاسين وهي موان زان ديالنا دوي. هنا كنحطو هذا نيشان كنجيو كنهبطوه موان زان في ان هي موان زان. شنو نحطو هنايا زيرو بلس موان زان هي موان زان. دونك هنا شنو نديرو عاوتاني موان زان في موان زان كنحطو هنايا هي ان موان دو موان تروا بلس ان هي موان دو موان دو في موان زان موان دو في موان زان هي دو دو موان دو هي زيرو. دونك المقام ديالنا اكس لا بويسونس 3 موان 3 اكس موان 2 ايكال اكس موان موان 1 هي بلس 1 فاكتور ديالاش هذا قلنا كنقصو كوفيسيون. هنا كانت عندنا 3 نقصوها تولي 2 هنا كانت عندنا 2 تولي 1 هنا كانت 1 تولي 0. دونك هي شنو هي اكس كاري موان اكس موان 2. دونك هذه هي هذا هو التعميل ديال هاد العبارة هادي. بلا ما تمشي دير القسمة الأقليدية شوية كتاخد الوقت وفيها الحساب بزاف. دونك هادي كتخدم هنا بالمعاملات. دونك ديك لا ليميت شحال تساوي لنا لا ليميت كون اكس طونفير موان زان ديالاش هي اكس بلس ان هنا اكس او كاري موان زان على اكس بلس ان اكس او كاري موان اكس موان دو. نختازلو هنايا ب اكس بلس ان تبقى لنا ليميت كون اكس طونفير موان زان اكس كاري موان زان على اكس كاري موان اكس موان دو. دونك هنا واخا اختزلنا باقي عندنا شكل غير محدد تجينا ناقص واحد اوكار هي ان موان زان هي زيرو. هنا عاوتاني موان زان موان زان اوكار هي ان هنا عاوتاني بلس ان موان دو زيرو على زيرو دونك فورم انديتيرميني. دونك هادي باينة القضية ديالها ليميت كون اكس طونفير موان زان اكس كاري موان زان هي ا كاري موان بي كاري هي اكس موان زان فاكتور دو اكس بلس ان على هادي تا هي مع التمارين صافي راه كتبان هادي شحال القيمة ديالها. عندنا هي هادي هي هنا يمكن لك دير دلتا بي او كاري موان 4 ا سي تلقى اكس ان و اكس 2. دونك هي غتجينا اكس ندير هنا اكس غتجيني موان اكس موان 2 فاكتور دو اكس بلس 1. دونك هنا عاوتاني غنختازلو هي تجينا ليميت كون اكس طونفير موان زان اكس موان زان على اكس موان 2. دونك هنا مبقاش عندي شكل محدد غير محدد نعوضو بموان زان غتجيني هي موان 2 على موان 3. دونك هي 2 تيير هي لا ريبونس ديالنا وغنجيو غنكوشيو في 2 تيير. مي هنا اتونسيون الا ما كنتي شويه مشى لك التركيز دونك هنا حط لك 3 على 2 وهنا 2 على 3 ولكن انت عندك لا ريبونس هي 2 على 3. دونك الا وصلتي حتى لهنايا وصافي قلتي صافي لقيت لا ريبونس مركز مكملتيش خاصك حتى تسالي مع ليكزارسيس تجلس شويه. دونك خاصك تركز ضروري يعني تتسنى هما دايرين لك هاد التريك هذا بالعاني باش يشوفوا شكون اللي مركز مزيان. دونك ضروري شويه ديال التركيز. دونك la question 7 قالك سوا f fonction f de x égale la valeur absolue de x quand on montre à x et f prime la dérivée d'ordre 1 de f alors قالك واش f n'est pas dérivable en 0 f prime de 0 égale à 0 f prime de 0 égale à 1 f prime de 0 égale à moins. دونك بقاو هادي شنو هي قابلية الاشتقاق. نقول مثلا قاعدة نقول أن f قابلة للاشتقاق إذا كانت النهاية على اليمين كتساوي النهاية على اليسار. دونك داكشي اللي غنديرو حنايا هنايا نحسبو لا ليميت كون اكس طونفير زيرو ونخدمو نديرو زيرو عاد نديرو زيرو بلس زيرو وما نكتبو هي اف دو اكس ولا نديرو اون جينيرال اف دو اكس زيرو اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو على اكس موان اكس زيرو. الحالة ديالنا عندنا اكس زيرو هو زيرو دونك نحسبو لا ليميت كون اكس طونفير زيرو موان مثلا اف دو اكس ناقص اف دو زيرو اف دو زيرو هي زيرو على اكس موان زيرو. دونك هادي شنو هي شنو تخرجنا هي لا ليميت كون اكس طونفير زيرو موان شنو هي اف دو اكس هي لا فالور ابسولي دو اكس على اكس. دونك هنا شنو نقولو بما ان اكس طونفير زيرو موان دونك نيجاتيف دونك لا فالور ابسولي هي موان داكشي اللي عندنا لداخل دونك هي موان اكس سير اكس افيك لا ليميت هي ليميت كون اكس طونفير زيرو موان هنايا
دونك هنا غنختزلو بالزيرو، هي غتجينا دونك هاد لا ليميت كون اكس طون زيرو ديال اف دو اكس ناقص اف دو زيرو على اكس موان زيرو خرجت لنا هي موان زان. هادشي في اغوش. دونك دابا نديرو ليميت ادروات، اكس طون زيرو بلوس دو اف دو اكس ناقص زيرو هي اف دو زيرو هو زيرو اكس موان زيرو. دونك هي شنو تخرج لنا، هي فالور هي ليميت اكس طون زيرو بلوس فالور ابسولي دو اكس على اكس. دونك هنا عندنا اكس بوزيتيف، دونك فالور ابسولي هي داكشي اللي ميم اللي داخل هي ليميت اكس طون زيرو بلوس ديال اش ديال اكس على اكس. نختزلو بالاكس تخرج لنا هي ان. دونك خرجت لنا ليميت في زيرو بلوس ديفيرون دو ليميت كون اكس طون زيرو موان حيت ان ديفيرون دو موان زيرو. دونك شنو الاستنتاج ديالنا، دونك اف ني با ديريفابل اون زيرو. هادي هي لا ريبونس صحيح، لا كاز ا. دونك ندوزو لا كيسيون 8. كيسيون 8 عطينا فيها انتيغرال من زيرو لبي سور دو ديال كوس لا بويسونس 7 دو اكس دي اكس. نكتبو هاد الانتيغرال، هي الانتيغرال من زيرو لبي سور دو كوس اكس على كلشي على بويسونس 7 دي اكس. دونك هادي ايغال الانتيغرال من زيرو لبي سور دو ديال كوس اكس على بويسونس 6 دي اكس ايغال الانتيغرال من زيرو بي سور دو ديال كوس. هادي غنديرو ريغولاسيون ديال شنو هادي غنخلي جوج هي تجينا هي كوس او كاري دو اكس كلشي على بويسونس 3 دي اكس. 2 فوا 3 هي 6. دونك ايغال الانتيغرال من زيرو لبي سور دو دونك كوس او كاري هي شنو هي ان موان سينوس او كاري، هي تجينا كوس اكس فاش ان موان سينوس او كاري دو اكس لو تو على بويسونس 3 دي اكس. دونك هادي شنو غنبقى نديرو فيها في هاد القاعدة، غنديرو ا موان بي لو تو على بويسونس 3 هي شنو هي ا على بويسونس 3 موان 3 ا كاري بي بلوس 3 ا بي كاري موان بي على بويسونس 3. هادي هي اللي غنديرو هنايا ا ها بي. شنو تجينا هي الانتيغرال من زيرو بي سور دو ديال كوس اكس، هذا ديما كاين هنايا على بويسونس 3 هي ان ناقص 3 كاري هي واحد في بي سينوس او كاري دو اكس بلوس 3 ا بي كاري هي واحد و بي هي سينوس هي جينا سينوس على بويسونس 4 دو اكس موان بي على بويسونس 3 موان سينوس على بويسونس 2 فوا 3 هي 6 دو اكس دي اكس ضروري. دونك شنو غنديرو هنا غنشر هي من زيرو بي سور دو كوس اكس نضرب في واحد هي كوس اكس ناقص 3 كوس اكس سينوس كاري دو اكس بلوس 3 كوس اكس سينوس على بويسونس 4 اكس موان كوس اكس سينوس بويسونس 6 دو اكس دي اكس. دونك دابا شنو غندير كل واحد هو الانتيغرال ديالو. الانتيغرال دو اف بلس جي هو الانتيغرال دو اف بلس الانتيغرال دو جي. جي الانتيغرال من زيرو لبي سور دو كوس اكس ناقص نخرج الناقص على برا و 3 جاية على برا انتيغرال من زيرو لبي سور دو كوس اكس سينوس كاري دو اكس بلوس 3 نخرجها برا زيرو بي سور دو كوس اكس سينوس على بويسونس 4 دو اكس موان خرجها برا الانتيغرال زيرو بي سور دو كوس اكس سينوس على بويسونس 6 دو اكس دي اكس. هنا دي اكس دي اكس دي اكس. دونك صافي باش نوصل هنا صافي هذا بريسك فيني. دونك الانتيغرال ديال الكوس الاصلية ديال الكوس هي سينوس دو اكس اونتر
0 et puis sur moins 3. هنا كاين اللي تيقول لك مثلا تيبغي يدير شونجمون دو فاريابل. دونك انا سي با لا بين حيت عارفين سميتو الديريفا ديال سينوس هو الكوسينوس. دونك مكاينش اشكال زعما مكاينش لا داعي ان ندير شونجمون دو فاريابل. دونك الا بغيتي دير شونجمون دو فاريابل خاصك تقلب على دي اكس وتبدل لي بون. دونك هنا صافي راه باين موان 3 اصل عندنا اف بريم في اف. دونك هي شنو هي اف الاصلي ديالها هي اف على بويسونس ان بلس ان على ان بلس ان. دونك تجينا سينوس على بويسونس 3 sur 3 0 انا دو اكس بي سور نديرو بلس تاني 3. هادي شنو هي سينوس على بويسونس 5 اكس على 5 0 بي سور موان سينوس على بويسونس 6 دو اي على بويسونس 7 على 7 0 بي سور. دونك هنا ما نبقاوش نحسبو في سميتو في الزيرو حيت عندنا سينوس دو زيرو هو زيرو. دونك ما يكونش عندنا دونك نبقاو نخدمو على الفوقانيين هاد لي بوغ الفوقانيين. دونك سينوس بي سور دو هي ان سينوس زيرو هو زيرو. دونك موان تروا انا سينوس بي سور دو هو واحد. هي واحد على تلاتة في تلاتة هي تجينا مضروبة في واحد على تلاتة. دونك هنا حساب دونك بلوس تروا على 5 موان 1 sur 7. Donc qui est égal à moins 1 plus 3 sur 5 moins 1 sur 7. دونك مشينا لواحد مع الواحد غتبقى لنا 3 على 5 ناقص 1 على 7. دونك مقام واحد هو 35 نضرب 7 21 موان 5. دونك هي 16 على 35. دونك هذا هو الريزولتا ديالنا وغنجيو غنكوشيو في سي لاكاز سي. كيسيون 9 فاتي انتغرال من ان تيار تال 1 اكس موان اكس على بويسونس 3 على اكس 4 بويسونس ان تيار دي اكس. دونك هادي خاصها شويه الخدمه. دونك ما بغيت نشوف كنتعامل معاها. دونك هي الانتغرال من ان تيار ل 1. دونك الفوق لا ماشي كلشي هنا راه سميتو هي الفوق هو اللي عندو لا بويسونس ان تيار. دونك هاد اكس 4 ما داخلاش تحت البويسونس عفوا يجينا اكس نعاودوها هنايا اكس على بويسونس 3 كلشي على بويسونس ان تيار على اكس 4 دي اكس. جينا هنا انتغرال من ان تيار ل 1. انا شنو غندير الفوق انا عامل باكس على بويسونس 3 عرفتيني اكس على بويسونس 3 عامل الواحد على اكس كاري موان 1 كلشي على بويسونس ان تيار على اكس على بويسونس 4 دي اكس كي تيغال لانتيغرال من ان تيار حتى 1. هنا اكس على بويسونس 3 غيخرج على بويسونس ان تيار هي اكس. دونك اكس عامل لي واحد على اكس كاري موان 1 كلشي على بويسونس ان تيار على اكس 4 دي اكس. دونك دابا غنختزل بإكس تجيني ان تيار لواحد من واحد على اكس كاري من واحد على اكس كاري موان 1 بويسونس ان تيار على اكس على بويسونس 3 دي اكس. فهاد ليطاب سويفونت ان شاء الله غنديرو شونجمون دو فاريابل. نحطو تي هي 1 sur x on pose t égale 1 sur x. دونك شنو تجينا كون x tend vers 1 t aussi تا هي tend vers 1 implique que t tend vers 1. كون x tend vers 1 tiers t tend vers 3. عندنا واحد على اكس واحد على 3 هي 3. دونك دابا دي تي ايكال موان 1 سور اكس كاري الديريفي ديال 1 سور اكس هي موان 1 سور اكس كاري دي اكس.
دونك هادشي اللي غنمشيو نعوضو في الانتيغرال ديالنا ايكال الانتيغرال ان تير قلنا غتولي 3 وهنا ان سور اكس كاري هي شنو هي تي كاري موان ان على بويسونس ان تير ضربة اكس على بويسونس 3 هي شنو هي هي اكس في اكس كاري دونك هي تجينا شنو واحد على اكس واحد على اكس هي تي ونمشيو دقة دقة نديرو هي واحد على اكس خليوها هادي خليوها هنايا واحد على اكس او كاري تو او كاري هنايا مضروبة هنا على بويسونس ان تيير عفوا هنا جينا هي اكس فاش هنا موان زان سور اكس كاري دي اكس ايكال انتجرال من 3 لواحد واحد على اكس لو تو او كاري هي شنو هي تي او كاري موان زان على بويسونس ان تيير واحد على اكس هي تي وهنايا هادي هي دات هاي هي دات تي مع موان دونك هاد الموان نجيبو هنايا هنا موان دات دونك صافي هنا سي بريسك فيني جينا نخرج الموان برا باش ما يستعنيش جينا هي تي كاري موان زان على بويسونس ان تير دونك هي شنو هي موان لانتيغرال من 3 لواحد جوج تي نديرو نعملو بواحد الان دومي موان ان دومي دو تي كاري موان زان على بويسونس ان تير دونك هنا شنو عندنا اف بريم في اف حيت دو تي هي الديريفا ديال تي كاري موان زان دونك اف بريم في اف على بويسونس ان هي اف على بويسونس ان بلس ان على ان بلس ان دونك ايكال هي موان ان دومي دونك هنايا هي جينا تي كاري موان ان على 4 على 3 هنا على بويسونس 4 على 3 بين الواحد و الطروا دونك ايكال دونك هاد الموان غندخلو هنايا ونقلب هاد لي بار هي تجيني ان دومي تي كاري موان ان على بويسونس 4 على 3 كلشي على 4 على 3 على بويسونس هنا هاد الموان دخلتو غنقلب لي بار توليني من 1 ل 3 دونك بقى كالكول غتجينا 3 على 8 هنايا مضروبة غتجينا الراسين ديال 8 على بويسونس 4 دونك هي تيكال 3 فاش فراسين هنايا هي 8 على بويسونس 4 راسين كوبيك هنا راسين كوبيك 8 على بويسونس 3 كي تيكال هي 8 كتجينا هي تختزلات قلنا 3 راسين كوبيك ديال 8 دونك 8 هي شنو هي جوج على بويسونس 3 دونك جوج على بويسونس 3 راسين كوبيك هي تقلنا جوج اذا ايكال 3 فوا 2 كي تيكال 6 دونك لو ريزولتا هو 6 اخر كيسيون في هاد لابارتي هادي كيسيون 10 فيها انتغرال دونك الانتغرال من 0 الى 1 ديال اكس اكسبونونسيال اكس على اكس بلس 1 لو تو او كار دي اكس دونك هادي نخدمو ان شاء الله بجوج طرق المهم الطريقه اللي ديما هي انتغراسيون باغ بارتي دونك هذيك هي الطريقه الثانيه الطريقه الاولى دونك عندنا في المقام شي حاجه او كار دونك اوتوماتيكمون كنفكر واش خاصني نلقى هادي لا فورم على جي او كار دونك هي اف بريم جي موان اف جي بريم على جي كار دونك هادي هي اللي نقلب العمل هنا هي تجيني لانتيغرال من 0 ل 1 يالاش نخلي هنا المقام اكس بلس 1 او كاري اكس شنو ندير بلس 1 موان 1 مدرتش والو غير زدت ونقصت اكسبونونسيال اكس دي اكس
هي الانتجرال من 0 ل 1. نفرق x بلس 1 في اكسبونونسيال x بلس 1 اكسبونونسيال x موان موان 1 في اكسبونونسيال x هي موان اكسبونونسيال x على x بلس 1 au quart. دونك صافي بانت هي f هي f بريم ديال الاكسبونونسيال هو اكسبونونسيال نيت اكسبونونسيال x هو اكسبونونسيال x في جي موان جي بريم ديريفي ديال x بلس 1 هو 1 في f هي اكسبونونسيال x على جي كار. دونك هادي لا فونكسيون بريميتيف ديالها هي f sur g. دونك هي اكسبونونسيال دو x على x بلس 1 entre 0 et 1. دونك نلقى التعويض اكسبونونسيال ديال هي او على جوج موان 1. دونك هذا هو الريزولت موان 1. دونك هي لا كاز A. Deuxième méthode, il y a intégration par partie. Donc, dans l'intégrale x exponentielle x, elle a 1 plus x au carré dx entre 0 et 1. Donc, il y a u prime, v, u ou v prime. On a de x, on a x, on a x. دونك ناخدو u هي شنو هي البسط x اكسبونونسيال x ديريفي ديالها هي اكسبونونسيال دو x بلس x اكسبونونسيال x v بريم ايكال شنو v بريم ناخدو هي 1 سور 1 بلس x لو طو او كاري الاصلية ديالها هي موان 1 على 1 بلس x. دونك نسميو هادي i ايكال u في v هي موان x exponentielle x على 1 plus x هادي entre 0 و 1 موان الانتجرال ديال x exponentielle x plus x exponentielle x على 1 plus x. دونك هاد الموان غيجي مع الموان غتولي بلس. دونك هنايا هادي تبقى هي موان x exponentielle x على 1 plus x entre 0 و 1 هنا من 0 ل 1 دي x. دونك هنا غنعمل باكسبونونسيال x هي تجيني من 0 ل 1 اكسبونونسيال x فاكتور دو 1 بلس x على 1 بلس x. دونك هنا تيبان لي اختزال اختزلو x هي شنو تلقى هي i ايكال. دونك هذا نحسبو باش ميبقاوش هازينو معنا ديما نعوضو بالان هي غتجينا موان او سور دو و 0 هي 0 بلس اكسبونونسيال x بين 0 و 1 qui est égal, donc i égale à moins e à la jauge plus e moins 1. Donc implique que i égale il y a e à la jauge moins 1. donc احنا عاوتاني بنفس الطريقة لقينا même résultat. donc الجواب هو دونك لا بارتي الثانية كسالت هنايا ان شاء الله. باقي 3 بارتي فيها هادوك 3 زيكزارسيس ان شاء الله. ما تنساوش ديروا جيم تابوناو في لاشين و الله يعاونكم.